هنا هو عايز يعرض الداتا بتاعت الامبلويز اللي بيقبضوا اكتر من 1500. هاجي اقوله ان انا هسلكت الفول داتا من تيبل الامبلويز، وهكتب هنا اسم التيبل بتاعي، وهحط كونديشن ان السالري اكبر من 1500. فتطلع الريزلت سيت بتاعتي بالشكل ده، هيطلع لي الداتا بتاعت الموظفين اللي بيقبضوا اعلى من 1500. هنا انا عايزه اعرض الفيرست نيم بتاع الامبلويز اللي بيقبضوا اكتر من او يساوي 1500، اصغر من او يساوي 2500. فهاجي اقول له ان انا هسلكت f name from employees، اسم التيبل بتاعي، وابدا احط الكونديشنز اللي هو عايز يحققها. الشرط الاولاني ان السالري يكون اكبر من او يساوي 1500، وانا عايزه احط شرط تاني دلوقتي، فهستخدم logical operator اللي هو and، واقول ان السالري اصغر من او يساوي 2500. الان ده logical operator بستخدمه عشان احط اكتر من condition بشرط ان انا احقق كل الكونديشنز دي عشان يطلع لي الريزلت بتاعتي، وهتبقى ساعتها دي الريزلت سيت اللي هتتعرض عندي. في طريقه تانية ان انا اكتب الكوماند ده بدل ما اكتب عندي على شرطين، في شرط عندي او condition عندي ممكن استخدمه اسمه between and بيقارن على range of values، والليميتس بتاعت الرينج دي بتبقى inclusive معايا. فانا ممكن هنا اجي اقول له where is salary between 1500 and 2500، هيطلع لي نفس الريزلت سيت. دي طريقة تانية ان انا replace ال two conditions اللي كانوا عندي دول اللي هم greater than equal and smaller than equal، ان انا احط between و and. هنا هو عايز يعرض ال SSN وال first name بتاع الموظفين اللي يا اما supervised by supervisor number الاولاني ده او supervised by supervisor number التاني. هاجي هنا الاول هبدأ list اسامي columns اللي انا عايز اعرض الداتا منها، واشوف الداتا دي جايه لي من انهي تيبل، وابدأ احط الكونديشن اللي عندي. انا حطيت الكونديشن الاولاني ان السوبر اس اس ان بيساوي الرقم ده or السوبر اس اس ان بيساوي الرقم ده. or ده logical operator بستخدمه عشان اقول اي شرط من الشرطين اللي قبل او اللي بعد يكونوا اتحققوا، فهيعرض لي الداتا دي. دول الموظفين اللي السوبرفايزر بتاعهم واحد من الرقمين اللي احنا دخلناه. في عندي طريقة تانية لكتابة الكوماند ده، بدل ما احط الكونديشن الاولاني واقول له equal or الكونديشن التاني واقول له equal، طالما انا بقارن على نفس الاتريبيوت او على نفس الكولم، انا ممكن استخدم اوبريتور تاني اسمه in. الان يعتبر مالتي رو اوبريتور، وبكتبه بالشكل ده. هقول له where ان السوبر اس اس ان in القيمة الأولانية دي أو القيمة التانية. هو بيريبليس التو كونديشنز اللي مستخدمة فيهم equal وفي ما بينهم or، وبيحط مكانهم الشكل ده. فهو بياخد السوبر اس اس ان بيساويه بالرقم الأولاني، أو السوبر اس اس ان يكون بيساوي الرقم التاني. أي واحد من اللي جوه البراكتس اللي بعد in لازم يتحقق، ولو بصينا هنلاقيه مرجع لنا نفس الريزلت سيت. يبقى الان زي ما قلنا اسمه مالتي رو اوبريتور. يعني ايه مالتي رو اوبريتور؟ يعني بيتعامل مع اكتر من قيمه بعده، ممكن احط له بعده كذا قيمه. لكن الايكوال والجريتر والسمالر دول كلهم اسمهم سنجل رو اوبريتور. يعني ايه سنجل رو اوبريتور؟ يعني بياخد قيمه واحده بعده، ما اقدرش هنا احط له اكتر من قيمه للسوبر اس اس ان.